السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة من فيديوهات باك ريجيونال 2017. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على ميثودولوجي برودكسيون اكري، يعني اليوم حلقة خاصة لصحاب الجهوي. قبل ما نبدا بغيت نقول لكم انه جاو عندي بزاف ديال التلاميذ كيسولوني على لي تيكست ارغومونطاتيف، لي تيكست ديسكريبتيف، لي تيكست ناراتيف. يعني التلاميذ دايخين ما عارفينش انه لي تيكست اللي غادي تمتحنوا فيهم ولا اللي غادي تكتبوا عليهم نهار الجهوي هما دي تيكست ارغومونطاتيف. يعني ما كاينلاش تمشي تقلب على لي تيكست ديسكريبتيف او لي تيكست ناراتيف او انفورماتيف اكسيتيرا. اليوم ان شاء الله غادي نوضح لكم بعض المسائل اللي باقا مشوشه التفكير ديالكم بخصوص الجهوي، وغنوريكم ميثودولوجي اللي ساهله تقدروا تجيبوا بها النقاط واخا ما يكونش عندكم فوكابولير، زعما واخا ما يكونش عندكم بزاف مع الفرنسي ان شاء الله تجيبوا بها نقاط. وهذه المنهجيه خدمت بها انا وخدموا بها خوتي وخدموا بها التلاميذ اللي كنعرف. يعني ماشي منهجيه قديمه وماشي في نفس الوقت منهجيه اللي غتخليك بحال التلاميذ، كتكتب بحال التلاميذ، غتخلي المصحح انه يشوف الفرق بين ورقتك وبين الوراق الاخرين ويعطيك نقطه مزيانه ان شاء الله. فبلا ما نطول عليكم تبعوا معايا. فقبل ما نهضر على الميثودولوجي او المنهجيه اللي غتخدموا بها في برودكسيون اكريد، ضروري ما تعرفوا انه كاين واحد الحاجه سميتها سوجي، بطبيعه الحال اللي هو اللي خصكم تخدموا فيه ولا تخدموا عليه. هاد السوجي كيطلبوا مني انني نكتب عليه ان تكست ارغومونطاتيف، يعني نص حجاجي. انا بعدا كيجيني النص الحجاجي هو من اسهل النصوص اللي تقدر تكتب عليهم، لانني من بعد ما نعطيكم هاد المنهجيه غتولي عندكم منهجيه اصلا غتحفظوها، تولي في الدم ديالكم. ابخي تولي تقلب غير على شويه الفوكابولير باش تقنع المصحح بوجهه النظر ديالك. فاول حاجه من بعد السوجي كاين جوج الحوايج. الحاجه الاولى هي ملي قريتي السوجي واش انت متفق، واش انت ما متفقش، واش انت متفق وما متفقش على هذاك السوجي اللي عطاوك. اسهل حاجه او لا افضل حاجه واحسن حاجه انك دير متفق وما متفقش بجوج، لانه المصحح يقدر يكون عنده وجهة نظر اخرى، هي واخا نورمالمون خاص اي وجهة نظر ديال التلميذ خاصها تحترم، ولكن بما انك في المغرب اخي التلميذ فكنصيحة تكتب على التكست بانك متفق وما متفقش، باش حتى الا كان مصحح متفق غتكون معاه في اون بارتي متفق، كان ما متفقش راك معاه في اون بارتي ما متفقش. ماشي دير توتالمون ما متفقش، باش حتى الا كان عندك دي زارغومون على لي دو كود لا لي دو بارتي تعطي دي زارغومون في لي دو بارتي. دونك كيما قلنا يا اما تكون متفق يا اما تكون ما متفقش يا اما متفق وما متفقش. مثلا عطاوك ان سوجي على لا بين دو مور، يعني لو فامو سوجي لا بين دو مور. قالوا ليك واش tu es pour ou contre l'abolition de la peine de mort. انت شنو غادي تقول اليوم؟ انت مثلا بقى فيك الناس اللي كيتعدموا قلتي نون جو سوي كونتر لا بين دو مور ما خصهاش تكون، الوغ كاين واحد اخر غايقول نون جو سوي بور لا بين دو مور خصها تكون، خاص يتعاقبوا الناس المجرمين. دونك المصحح شنو قال؟ شنو يقدر يكون تا هو من دوك الناس اللي بحالك متعاطفين، يقدر يكون قلبه قاصح وباغي لا بين دو مور. باش انت تكون نوتر غادي تكون متفق وما متفقش، ها متفق علاش وها ما متفقش علاش. ونصيحه ثانيه اللي نقدر نعطيكم، مثلا في السوجي اللي عطاوكم صافي انت غتكون بوغ اي كونتر، يعني نوتر متفق ولكن ما متفقش. ولكن حاجه مثلا في بوغ عندك دي زارغومون بزاف وفي كونتر ما عندك غير شويه ديال لي زارغومون. كنصيحه اللي نعطيك هو انك تبدا بالكونتر وتخلي بوغ هو الاخر، حتى المصحح غادي يبدا يقرا في الورقه ديالك، غادي يقرا مثلا 4 سطور من كونتر و10 سطور من بوغ.
دونك غادي الحلاوه غادي تبقى حتى الاخر، الحاجه الزوينه غادي تبقى حتى الاخر. دونك غادي يعجبو الحال. اي حاجه عندك فيها ما تكتب ولا واثق في راسك انها غادي تكون مزيانه وغادي تخلي المصحح انه يتعاطف معك ولا تعجبو الورقه بهذيك لي زارغومون اللي غادي تخليهم الاخرين، خليهم ديما هما الاخرين. ما عمرك دير الحاجه الزوينه هي الاولى، نو، خلي الحاجه الزوينه هي الاخرى، حيت المصحح غادي يقرا من الفوق لتحت ماشي غادي يقرا من التحت للفوق. داكوغ. دونك نبداو لا ميثودولوجي اللي بغيتكم تخدموا بها. حتى هاد لا ميثودولوجي هي باش جبت 1975 في برودكسيون اكريت، نو جونغ 1975 في فرونسي كامله. ما عرفتش شحال بالضبط برودكسيون اكريت، كي ملي جبت 1975 يعني راه برودكسيون اكريت جبت فيها مزيان. وهاد المنهجيه هي اللي وريتها لخوتي ووريتها لبزاف كانوا كيجيو يسولوني. حاجه اخرى تاني، انا ماشي من داك النوع اللي عنده مع الفرنسي بزاف. حتى انا عندي غير شويه مع الفرنسي، ولكن واحد السيد، واحد الاستاذ الله يذكره بالخير، هو اللي عطاني هاد لا ميثودولوجي وخدمت بها. والصراحه اصلا انا كنت مرتاحه في هاد لا ميثودولوجي، ما كتبقاش مخربق، عارف راسك اشنو غادي تكتب، خاصك غير تعطي لي زارغومون. يعني لي زارغومون سا ديبون دو توا، انت اللي غادي تختار لي زارغومون. ولكن ان شاء الله غادي نخدموا بزاف لي سوجي وراجعوهم، حقاش ما غاديش يحطوا شي حاجه من الخيال العلمي، راه غيحطوا شي حاجه اللي دارجه في هذا الوقت، اولا شي حاجه اللي تحطات بحالها شحال هادي. يعني ما يحطوش شي حاجه اللي غتكون غريبه على التلاميذ. ونبداو على بركه الله. حاجه اخرى، ما كاينش نبدا ب certains pensent ونخلي الديفلوبمون نقول d'autres pensent. لا، ما كاينش هذيك القضيه ديال شي وحدين يرون ان واخرون يرون ان، لا. دونك pour l'introduction باش غادي نبداو، مثلا عاطينكم سوجي نبقاو في l'abolition de la peine de mort. ها l'introduction كيفاش غادي تكون. Certaines personnes pensent que l'abolition de la peine de mort est. Certains pensent ou croient, on estime que, nombreux sont ceux qui, etc. Plusieurs sont ceux, et puis, غادي تكتب جوج سطورة على السوجي. مثلا قلنا l'abolition de la peine de mort، إلا كاع ما عرفتيش شنو تكتب، كتب هاد الجملة ديال certaines personnes pensent que l'abolition de la peine de mort est avantageuse pour la société. مثلا ماشي مشكل ان الانترودكسيون تكون قصيره à condition que يكون فيها جوج سطور. après on va mettre une question، يعني غنديرو سؤال. مثلا or cela est-il vrai، واش هادشي بصح، ولا or cela est-il plausible، or cela est-il logique منطقي، or cela est-il faisable، واش هادشي نقدروا نديروه. وكاينين دوطخ كيستيون، نتوما خذوا غير هاد الربعه، يعني السوجي كيما يتحط خذوا غير cela est-il vrai ولا cela est-il plausible. يعني السوجي كيما كان هاد السؤال سي فوزابل، منطقي انكم تحطوه، حيتاش تكست ارغومونطاتيف هادشي اللي خاصو يكون. بداو الانترودكسيون ديالكم بهادوك لي 5 اكسبرسيون اللي عطيتكم. ابري كتبوا واحد سطر ونص على السوجي. الا كاع دختو عاودوا غير زعما لا فورمولاسيون ديال السوجي اللي عطاوكم. ابري تبعوا اون كيستيون وها لانترودكسيون ديالكم واجده. دابا ندوزو للديفلوبمون. الوغ بور لو ديفلوبمون كما قلنا اما غادي تكون كونتر اما غادي تكون بور، اولا من الافضل انك تكون بجوج. الا كنتي بوغي كونتر ولا كونتري بور غادي تبدا الديفلوبمون ديالك بسيرت. ملي كنقول سيرت كنتسنى مي سيرت بالعربيه ولا بالدارجه، يعني ايه بصح راه لابوليسيون دا بين دو مور مزيانه، ولكن دونك منين انت غدير سيرت المصحح كيتسنى منك واحد مي. حاجه اخرى في الديفلوبمون كنديروا دو زارغومون بور سيرت دو زارغومون بور مي، يعني اقل حاجه تقدر ديرها هي دو زارغومون في شاك بارتي.
pour certes. Donc غنبدا الجملة ديالي certes on pense que l'abolition de la peine de mort est avantageuse pour la société. En effet هنا ملي كتقول en effet ولا en fait راه كنتسنى منك تعطيني لو بروميير ارغومون. غتعطي لو بروميير ارغومون ديالك، فكر في ان ارغومون ولكن ما يكونش فيه جوج سطور باش الكلام ما قل ودل. قد ما قللتي سطوره قد ما كتقلل الاخطاء. بروميير ارغومون ابري en plus زياده على ذلك غتعطي لو دوزيام ارغومون. ملي غتعطي الدوزيام ارغومون غدوز المي. في مي نسيت هنا ما كتبتش، اما دير سيبوندون اما دير مي اما دير نيوموان. مي ان فيت مي غتهضر واحد شويه واحد غير نص سطر ولا سطر وغادي تقول ان فيت ولا ان افي. الا درتي ان فيت في سيرت غدير ان افي في مي، الا درتي ان افي في مي غدير ان فيت في سيرت. المهم العكس ديما قلبوهم. انا عطيتكم جوج غير ملي تفكروا انهم ملي كدير ان فيت ولا ان افي كتعطي لو بروميير ارغومون ديالك. ابري غندير ان اوتر. ان اوتر بحال ان بلس. الا درتي ان اوتر في سيرت راه غدير ان بلس في مي. درتي ان بلس في مي، درتي ان اوتر في درتي ان بلس في مي راه غدير ان اوتر في سيرت كيما درنا في هاد ليكزامبل. ان اوتر تابعه لو دوزيام ارغومون. وها انت ساليتي الديفلوبمون. سي اسي فاسيل كو سا، ساهل بزاف. وان شاء الله غادي نديرو ان اكزامبل وغادي نوريكم كيفاش تكتبوا البرودكسيون اكريت وغادي تشوفوا انها سهل من كيفاش زعما كتطبق الميثودولوجي سهل من لا تيوري. دابا ندوزو لا كونكلوزيون. بون سمحوا لي بعدا الا ما كانش الصوت كيتسمع مزيان في الاول. اي كونسيرنون لا كونكلوزيون، في لا كونكلوزيون انا عطيتكم بزاف ديال لي زيكسبرسيون وإلا تفكرت شي وحدين مازال غادي نعطيكم في لي فيديو بروشين ان شاء الله. فاش تسالي لا كونكلوزيون، فاش تسالي الديفلوبمون غادي دوز لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون غادي تبداها سوا en fin de compte, finalement, pour finir, en guise de conclusion, etc. يعني باش نساليو وأخيرا لإغلاق هذا الموضوع إلى آخره. Nul ou la personne ne peut trancher la vérité absolue. يعني حتى شي إنسان ولا حتى شي واحد ما يقدر يحسم في هذا الموضوع ويعطينا الحقيقة المطلقة. يعني هنا باش تخرج من باب واسع. إلا ما كان عندك أصلا ما تكتب في لا كونكلوزيون، كان عندك ما تكتب كتب في لا كونكلوزيون، ولكن من الأحسن تبين بما أنك بقيتي نوتر يعني محايد، ما كتبتي لا واش مع لا واش ضد، يعني كتبتي عليهم بجوج. من الأحسن تكتب هاد العبارة يعني تبين للمصحح أنك واخا انا كتبت على هاد الشيء راه حتى شي واحد ما يقدر يعطينا الحقيقه المطلقه. تقدر تزيد واحد سطر تكتب لي مثلا parce que la peine de mort peut être un avantage pour certaines personnes mais pour d'autres non. صافي ونخرج من باب واسع. فالحلقه ديالنا انتهت هاد المره وكنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا. غادي نعطيكم بعدا ان سوجي اللي تكتبوا عليه في الحلقه المقبله، وغادي نديروا التصحيح ديالو في الحلقه الجايه ان شاء الله. فهذا هو السوجي ان شاء الله اللي غادي نهضروا عليه في الحلقه الجايه. ديروا لي سكرين شوت، وقفوا الفيديو، ديروا سكرين باش الحلقه الجايه ان شاء الله نلقاكم خادمينو ونخدموا ونصحوه مجموعين. قبل ما نسالي بغيت نقول لكم انه هاد لي سوجي الا قلبتوا جميع الامتحانات غتلقاو نفس لا فورم ديال لي سوجي، هما اللي كيتحطوا بحال هكا. وحاجه اخرى غادي نبقى نحط لكم دي سوجي بحال هكا بهاد لي زيكسبرسيون اديريفو سيغتان كريتيك، باش حتى ان شاء الله نهار الجهوي من هنا نهار الجهوي ما تخلعوش ويبقى يبان لكم هاد لي زيكسبرسيون عاديين. وان شاء الله ميعادنا الحلقه الجايه. شكرا على المتابعه ديالكم. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الناس اللي محتاجين، نا فريمون الناس باقا دايخه، وتابوناو عندي في لاشين باش يوصلكم الجديد.